وغصبا على يرضى والما يرضى. والله. لاعب متمكن. انت صدق الى رياضي. وضعه. ها عيني. صحيح. مو دا اقول لك. اقول لك. يعني. انت صدق رياضي لان تحكي. اقول لك والله متابع وقديم، يعني مو من ذول اللي هسه مال الطلايع ماكو. بس شو اسوي يعني؟ قلت لك برشلونة يعني حاليا والله ما اذيتني، الله يشهد مرضتني، بس هاي شو اسوي؟ بس هسه شو اسوي؟ هسه انا برايي تدري شنو اللي يعدلكم؟ على هاي لواعيبكم ويجيكم كلوب مال ليفربول، صدقني موسم موسمين تردوا. وبعد هسه اقول لك الفريق الثاني الباء ترى معدل. فريق مرتب الشبابي. صحيح. مرتب، تابعه. تابعه وشوف. بيش. وترى هم ولد نادي. بيش. يعني. شباب حلوين شايف. ولد النادي، يعني هم تربية النادي، زين، بس يعني بشكل مشلب ما ينزل ولا واحد منهم، ما ادري عود بهاي ما أدري. ويا اعتقد ويا من ادارتكم نزل اربعة من تعبانه. هذول. والله استاذي برشلونة انتهت وخلص، هذا كله حكي. على قولة ذاك الولد بعد بلوري ما تنعدلون. لا لا، وداعتك كل شيء ماكو، بس واحد يسأل الله سبحانه وتعالى، الله ام البنين توقف لنا. الله كريم. وعلي لانه اذا مو اهل البيت يوقفون ويا برشلونة وضعيتها هاي تعبانة. وعلي احكي لك الصدق، مو شاقه. اي والله العظيم انا اعتقد حتى 10 تاكلون على تشكيله الريال راح تصير. لا لا لا، هاي باوع مال تنعاد هاي مستحيل، يعني تاخذون 4 ممكن، تاخذون 5 ممكن، بس مال هيك ارقام لا لا لا، بعيدة. باوع هو حافز نفسي، يعني هو يعني عامل نفسي، من نلعب ويا الريال يعني المسألة تاخذ غير اطار، يعني غير طابع. تاخذ فتشوف امكانيات تظهر كلها، يعني مو الغاية الفوز لو الخسارة، بس الغاية ريال. ريال، اي هي هاي المشكله، خصم. اي يعني بس هذا الرقم لا، بعيد بعيد جدا يعني، وخليك ببالي، خلي كلامي ببالك. انا مخليه ببالي، بس ان شاء الله الموسم الجاي تشوف اي. وتقول بس بعيد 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 الرقم كلش بعيد. 5 اقول لك 5 ممكن، 5 ممكن، بس 6 7 8 هذا حلم، لا ما تصير. يعني اللي يسوي بايرن ميونخ حلم يسوي ريال مدريد؟ البايرن من سوى هاي المسألة، شوف، مو قلت لك البايرن مو الريال. اعرف. البايرن لو الريال ما يخليه يوصل هيك رقم، بس من مو اخذنا 8 ويا البايرن، من اخذنا ال8 اخذناه خلاص، من اجى الهدف الرابع شلون طفت شمعة شبابنا. صدق. قمنا ما لنا علاقة. يعني ملاحظة هاي المسألة او ما ملاحظة ما ادري، قام بس ملاحظ. يريد يخلص الوقت. خلص هو خسر، يعني سواء 3 5 10 هو خسر، انتهت. وانت مشجع قديم، اذا تفهم من النوادي الالمانية لما تلعب ويا النوادي الايطالية او انجليزية او اسبانية ما تحترم الخصم، مثلا الطقه 4 وتدري بيه انتهى ما تسكت عليه. ما تقول. تسكت ما تسكت ما تسكت، ايه ما تسكت. على كل حال ضوجتك. لا والله العظيم ضحكتني، صار لي واخذت ساعة من وقتك. ما ضحك مثل ما هسه ضحكت وشرفت لا يا فيه. أبي. الي الشرف طبعا. اي والله. ومن ردت انزل من شو اسمه، لا تحسبها علي بس لا. شفتك ولد شاب وانا رجال كبير. لا ما بيها اشكال، انت مثل عم ان شاء الله. يسلمك ان شاء الله، ترى اسمي عمو علي الخفاجي. يزيدني شرف. الي الشرف حبيبي، الي الشرف. يلا. وهاي بعد شغله النزول عليك لانه ما اعرف شلون انزل، ليش شو اسمه يا مارسيلو. مو تاخذ عيوني. يسلم لي عيونك حبيب قلبي، حبيبي الغالي عمو. هذا بيده اكل وجاي يصير بالشاشة.